يا ترى هل السفر ممكن يصير أرخص من القعدة في البيت؟ سلام، أنا ابن حتوتة. بلشت أسافر سنة 2017 ومن وقتها ما وقفت سفر. وصلت أماكن ما كنت متخيل ممكن أوصلها، وعملت شغلات ما تخيلت في حياتي ممكن أعملها. المكسيك، غواتيمالا، الهند، أيسلندا، اليمن. انسحبت من ماراثون الحياة الروتينية وخليت السفر هو وظيفتي. 5 سنين سفر، وأكثر مكان قعدت فيه كان تقريبا شهر فقط. لكن السؤال، هل هذا يعني إني غني أو أهلي بيصرفوا علي؟ أكيد لا. ببداية رحلتي وأنا طالب اشتغلت في مطاعم، اشتغلت أبيع تذاكر في السينما، عبيت أكياس في سوبر ماركت، كله عشان أجمع مبالغ صغيرة أقدر أسافر فيها. وتعلمت إنه السفر فعليا ممكن يكون كتير أرخص مما بتتخيلوا. بهذا الفيديو راح أعطيكم نصائح إذا حابين إنكم تسافروا زيي. النصيحة الأولى، قبل ما تسافر في موقع اسمه آياتا ترافل سنتر، اللي هو موقع اتحاد الطيران العالمي، بتلاقي عليه قوانين الطيران للسفر لأي مكان في العالم. هذا الموقع واستخداماته أنا شخصيا اكتشفته جديد، بس جدا مهم ومفيد، خصوصا بشغلتين. الشغلة الأولى إنك تعرف قوانين السفر بالنسبة لكورونا لأي بلد بتروحه في العالم، هل بتحتاج فحص ولا الفاكسين بكفي وهاي الشغلات. وتاني إشي، عندهم خاصية بتقدر تحط أنت من أي بلد مسافر ولأي بلد مسافر وشو جنسيتك، وبتحط جميع المعلومات المختصة بسفرك. هل رح تعمل ترانزيت في مكان معين، كم يوم رح تقضي بالبلد اللي انت رايح عليها، وعلى أساس المعلومات اللي بتدخلها بحكي لك هل بتحتاج فيزا ولا لا، هل بتحتاج فحص PCR ولا لا، هل ممكن تاخذ فيزا عند الوصول، كم يوم ممكن تقعد في البلد اللي رايح عليها. كل القوانين بيطلع لك إياها بطريقة سلسة وعلى شكل نقاط. والمعلومات اللي بهذا الموقع هي نفسها المعلومات اللي بيستخدمها الشخص اللي بيشتغل بشركة الطيران عشان يطلعك على الطيارة. ثانيا، ضروري تتعلم كيف تستخدم تطبيق سكاي سكانر. هو موقع بسيط جدا تقدر من خلاله تقارن بين أسعار شركات الطيران المختلفة بالنسبة للرحلة اللي انت حاب تروحها. بتحط الوجهات اللي انت رايح عليها وبتحط التاريخ، وراح يعطيك أرخص طيران ممكن تسافر معه. الحلو في سكاي سكانر انه كل ما كنت مرن اكثر بتقدر تلاقي تذاكر ارخص وارخص. مثلا ممكن بدل ما تختار تاريخ معين تعطيه شهر كامل يلاقي لك شو ارخص يوم تسافر فيه بهذا الشهر. وحتى ممكن بدل ما تعطيه مدينة واحدة تعطيه بلد كاملة وهو يلاقي لك شو ارخص مدينة تسافرها بهذا البلد. وحتى ممكن تعطيه انه انت مش عارف وين بدك تسافر ويعطيك شو ارخص الوجهات اللي ممكن تسافرها من بلدك في تواريخ معينة او بشكل عام خلال السنة. عندي فيديو قديم أعطيت فيه فقط نصائح عن كيف تلاقي أرخص تذاكر، راح أترك لكم إياه في صندوق الوصف. ثالث نصيحة، وهي عن جد معلومة سرية أنا شخصيا عرفتها جديد، في موقع اسمه skiplagged.com. هذا الموقع تقريبا مش قانوني 100%، بس ممكن تلاقي فيه تذاكر مش راح تلاقيها ولا في موقع تاني. الفكرة منه مثلا التذكرة من موريتانيا إلى اسطنبول مع تركيش ايرلاينز بتطلع تقريبا ب $600، لكن التذكرة من موريتانيا إلى باريس مع نفس الخطوط تركيش ايرلاينز مرورا باسطنبول كترانزيت بتطلع $400. لكن اللي ممكن تعمله إنك تحجز تيكت من موريتانيا إلى باريس، ولما توصل اسطنبول ما تطلع في الطيارة الثانية، تنزل اسطنبول وتضلك داخل وتترك الرحلة الثانية. فموقع سكيبلاجد ممكن يلاقي لك هاي التذاكر اللي ممكن انك في الترانزيت تبعها تترك الطيارة وتنزل في البلد ويطلع عليك ارخص من انك تحجز تذكرة واحدة دايركت. لكن اذا قررت تستخدم هذا الموقع في كم من شغلة لازم تنتبه منها. اولا، انه ما بزبط انك تعمل تشيك ان للشنطة تبعتك، لانه الشنطة رح توصل للوجهة النهائية. في المثال اللي اعطيته مثلا رح توصل من موريتانيا لباريس، ما رح ينزلوها في اسطنبول، بالتالي لازم تكون حاملها معك وتاخدها جوا الطيارة. تاني اشي، لازم تكون متأكد انه مسموح لك تدخل بلد الوجهة. يعني في المثال اللي اعطيناه لما تطلع بالطيارة من موريتانيا لازم يكون عندك فيزا لفرنسا عشان تقدر تطلع بالطيارة الاولى. واكيد ما بزبط تجيب سيرة بهذا الموضوع لموظفين شركة الطيران، لانهم ما بيحبوا الناس يعملوا هيك. ونهاية، إذا عندك حساب مايلز، نقاط بتجمعها مع الطيران، لا تحط حساب المايلز، لأنه الطيران رح يزعل إذا عملت هاي الحركة، مش كثير بيحبوها وممكن يعمل لك مشاكل على الأكاونت تبعك، فأحسن ما تحطه. وهيك بهذا الموقع ممكن تلاقي تذاكر سرية مستحيل تلاقيها عن جد في أي موقع تاني. وقبل ما نكمل بهذا الفيديو خلينا نشكر داعم هذا الفيديو، تطبيق نورد VPN.
او حتى ممكن تعتبروهم واحدة من نصائح مش كتير تطبيق. خليني احكي لكم ليش. وانت مسافر حول العالم او حتى ببلدك وبتشبك على الانترنت من شبكات الواي فاي العامة في المطارات او الفنادق او الكافيهات، دائما انت تحت تهديد الاختراق او المراقبة من جهة ثالثة انت ما بتعرفها، سواء الحكومة او من اشخاص. واحيانا بالسفر بعض المواقع والخدمات ممكن تكون محظورة في بعض الدول زي يوتيوب وفيسبوك في الصين او مكالمات الواتساب في بعض الدول. بس مع تطبيق نورد في بي ان بضغطة زر ممكن تشبك على واحد من 5000 سيرفر حول العالم وتحمي نفسك وبياناتك من الاختراق والمراقبة. بضغطة زر ممكن تغير موقعك الافتراضي لأكثر من 60 بلد حول العالم. هيك بتقدر تفتح المواقع المحظورة، تستخدم الانترنت بدون ما تخاف حد يراقبك أو يخترقك، أو حتى تشوف الأفلام اللي لسه مش نازلة في بلدك. وزيادة على هيك استخدامه بيعمل حظر لأي موقع خطير على الانترنت. باستخدام نورد في بي ان ممكن تشغل خاصية الحماية المضاعفة لحماية أكبر، وكل هاد بدون ما تتأثر سرعة الانترنت عندك. استخدام الفي بي ان لكل حدا، بس خصوصا للناس اللي بتسافر. بتقدروا تنزلوه من اللينك بصندوق الوصف اللي راح يعطيكم خصم أكثر من 70% على اشتراك السنتين. هلأ خلينا نكمل النصائح. رابعا، بالنسبة للسكن في عدة طرق، الأرخص منهم أو حتى مجانية اسمها كاوتش سيرفينج. باختصار هو موقع ممكن تلاقي عليه ناس محليين ممكن يستضيفوك في بيوتهم مجانا. أنا شخصيا استخدمته تقريبا 10 مرات ونزلت في بيوت ناس وكلياتها كانت تجارب لطيفة. طب اليوم راح يستضيفني في قونيا كاوتش سيرفينج علي. خامسا، الهوستل. الهوستلات هي أماكن زي الفنادق لكن بتلاقي فيها غرف مشتركة، 4 أشخاص أو 8 أشخاص موجودين في نفس الغرفة مع حمامات ومساحات مشتركة. شخصيا كتير بحبهم لأنه ممكن بسهولة فيهم تتعرف على ناس جداد، تلاقي نشاطات رخيصة وجولات سياحية، وبالعادة الهوستلات بتكون أماكنهم استراتيجية في وسط المدينة السياحية. بالإضافة لهيك طبعا إنه الهوستلات أكيد أرخص بكتير من الفنادق. أغلب دول العالم ممكن تلاقي فيها هوستلات أسعارها بتبدأ بين 10 و20 دولار. أسهل موقع بعرفه عشان تلاقي عليه هوستلات اسمه hostelworld.com. إذا مهتمين عندي فيديو كامل عن الهوستلات وتفاصيلهم وشو بتلاقي فيهم وين تحجزهم، راح أتركه في صندوق الوصف. سادسا، كمان بالنسبة للسكن اير بي ام بي حاليا هو اكثر واحد بستخدمه. بتلاقي فيه استوديوهات، شقق مفروشه، فيلل، غرفه في شقه، حتى فيه هوستلات وغرف فنادق. في كتير خيارات، سواء مسافر لحالك، مسافر مع مرتك، مسافر مع عيلتك، وخياراته منوعه، مثلا كوخ في غابه او فيلا جاي على راس جبل. حسب انت واهتماماتك بتلاقي كل اشي بدك اياه. بس شخصيا اغلب الاماكن اللي نزلت فيها باير بي ام بي كانت استوديوهات، يعني غرفه وحمام، واسعارهم تتراوح ما بين 15 و30 دولار. الليله في هذا المكان كانت 50 دولار على شخصين، ف25 على الواحد، يعني كانت جاي مكانها في نص الغابة. لقيتها على اير بي ام بي. سابعا، بالنسبة للسكن إذا ما عجبك ولا واحد من الخيارات اللي حكيتها قبل شوي، ممكن تستخدم مواقع الحجز العادية للفنادق زي booking.com، أجودا، ويجو. في كثير مواقع لحجز الفنادق بتلاقي عليها الخيارات اللي بدك اياها. ثامنا، جرب السفر التطوعي. كمان عندي فيديو كامل عنه في موقع اسمه Workaway. فكرته ببساطة انك تلاقي ناس تعطيهم من وقتك ومن مهاراتك شوي وانت مسافر، مقابل يعطوك سكنك واكلك، وفي بعض الاحيان ممكن تلاقي ناس بعطوا حتى مبلغ بسيط تمشي فيه يومك. ممكن تتطوع في مزرعة او بهوستل او حتى في بيت ناس تعلمهم لغتك، وممكن تقضي شهر كامل في بلد بدون ما تصرف غير حق تذكرتك. شخصيا كان عندي تجربة واحدة فقط مع موقع Workaway. رحت ألقط مرامية في مزرعة في جنوب تركيا، كانت تجربة عن جد حلوة. لو عندي وقت أكثر ممكن أكررها، بس للأسف حاليا وقتي مش كتير مرن. خلينا هلأ نحكي عن المواصلات. تاسعا، الخيار الأرخص، الخيار المجاني، هو إنك تعمل أوتو ستوب، هيتش هايكينج، اللي هو ببساطة انك توقف في نص الشارع، تمد ايدك وتستنى سيارة توقف لك وتاخدك معها في طريقها. جربت الهيتش هايكينج في 10 دول تقريبا، اغلب الوقت بتزبط، بس بدك تكون صبور شوي وبدك تعرف شوي عن البلد وثقافة الهيتش هايكينج فيه. موضوع الهيتش هايكينج طويل شوي فمش رح ادخل في التفاصيل، لكن في موقع اسمه هيتش ويكي. هذا الموقع بتلاقي عليه كل دولة في العالم وكل مدينة في إلها نصائح خاصة فيها كيف ممكن تعمل هيتش هايكينج بسهولة، وحتى فيها
خريطة للعالم مع نقاط معينة أسهل أماكن ممكن توقف فيها ناس عشان ياخدوك بطريقهم. 10 بالنسبة للمواصلات البرية ضروري تستخدم تطبيقات مقارنة المواصلات. مثلا في تطبيق اسمه باص بود بيشتغل في أغلب دول العالم اللي فيها باصات برية ممكن تحجزها. استخدمته في تركيا، في أمريكا الجنوبية، في شرق آسيا، وكمان في تطبيق أوميو بس هذا مختص أكثر في أوروبا. ممكن تعمل فيه مقارنة ما بين الباصات والقطارات وحتى الطيارات وبلاقي لك إيش أوفر طريقة ممكن تروح فيها بين مدينتين. نصيحة 11 موقع بلابلاكار. كمان هذا الموقع متوفر في كتير بلاد. بيستخدموا الناس اللي مسافرين بسياراتهم ومعهم فراغ بالسيارة، فبدل ما يطلعوا بالسيارة فاضية بحطوا على هذا الموقع انه عندهم فراغ واي حدا بحب يطلع معهم بيدفع مبلغ بسيط زي مساهمة في البنزين مقابل انه يوصلوك في طريقهم. وصلت البلابلاكار اللي كنت طالع فيها. نصيحة رقم 12 وصلت البلد شو تعمل؟ ضروري تعملوا جولات المشي السياحية المجانية. بالعادة بتكون ما بين 2 و4 ساعات، بتعرفك على المدينة بشكل مختصر وبالنهاية بتعطي بخشيش للدليل اللي طلع معك. تقدر تعطي طبعا قد ما بتحب لانه بخشيش، بس بالعادة يعني ما تعطي اقل من $5. هاي الجولات موجودة تقريبا في كل المدن السياحية اللي موجودة في العالم. عشان تلاقيها بكل بساطة بتدخل جوجل بتكتب free walking tour مع اسم المدينة وراح يطلع لك كتير خيارات للجولات المجانية. بتدخل على واحدة منهم، اما بتسجل او بتشوف وين راح يلتقوا ومتى وبتروح وبتشاركهم. نصيحة رقم 13 بالنسبة للأكل. في بلاد زي تركيا والهند الأكل فيهم كتير رخيص لدرجة إنه مش مستاهلة إنك تدور على طريقة توفر بالأكل فيهم. بس بالدول الغالية زي أوروبا الغربية مثلا أحسن إشي عشان توفر إنك تروح على سوبر ماركت وتشتري أغراض وتطبخهم بالهوستل. بس عارف هذا الخيار يمكن ما بزبط مع كتير منكم، فبالتالي تاني أفضل طريقة تعملها إنك تروح على المخابز الموجودة في البلد. كل دول العالم فيها مخابز ودائما فيها خيارات كتير. ممكن تلاقي فيها معجنات، سندويشات، صفايح، حلويات، وكتير اوقات بيكون زي اكل المطاعم وحتى اذكى لكن ارخص. بالنسبه لي مثلا لما كنت في ايطاليا اذكى اكل اكلته في كتير احيان كان اكل المخابز. بس اكتبوا على جوجل مابس بيكري راح يطلع لكم مليون واحد حواليكم، اختاروا واحد عليه تقييم عالي وروحوا كلوا عنده. وانا ماشي لقيت مخبز لطيف قلت خليني اخذ من عنده هيك اشي خفيف سناك بسيط اروح اكله قدام برج ايفل. نصيحة رقم 14 استفيد من تجارب الناس اللي سافروا قبلك. اذا بتكتب مثلا على جوجل India itinerary 7 days يعني خطة سفر للهند 7 أيام، راح تلاقي تجارب كتير مدونين كاتبين عن تجاربهم بالتفصيل وبيحكوا لك شو تعمل مع خطة السفر، وين تروح بالضبط، كم تقضي وقت في كل مدينة، وين تاكل، وين تنام، شو الأسعار اللي تتوقعها. كل المعلومات بتكون موجودة على قناتي أنا هاي اللي بتحضروا فيها. عندي عدة خطط سفر لأكثر من دولة، المكسيك والهند وسريلانكا وأيسلندا وغيرهم. أي حد رايح على هدول البلاد إذا بتحضروا الفيديو تبعي على الأغلب راح يغنيكم عن إنه تحضروا اي اشي تاني. واذا مهتمين تشوفوا اكثر من هاي الفيديوهات بالمستقبل احكوا لي في التعليقات عشان اكثر منهم. نصيحة رقم 15 اعمل بحث مكثف وكون ذكي بحجوزاتك. انا هلا اعطيتكم نصائح بتزبط تقريبا لكل دول العالم، لكن كل مكان في له اسرار خاصة للتوفير فيه. اذا بتبحث بتلاقيها. مثلا انه اول يوم احد من كل شهر في مدينة روما في ايطاليا بتكون كل المتاحف مجانية، وهذا الشيء مثلا بهداك اليوم ممكن يوفر لك 60 يورو. او انه في اغلب اوروبا وكثير دول في العالم بتكون مية الحنفيات مفلترة واصلا اهل البلد بيشربوها، فبدل ما تصرف كل يوم مبلغ كبير على انك تشتري مي مفلترة ممكن تاخذ معك مطرة وتعبي من حنفيات البلد. او انه مثلا في تونس ما في هوستيلات والفنادق غالية، بس في شيء اسمه بيوت شباب ممكن تلاقيهم على جوجل مابس واسعارهم بتكون رخيصة. النصيحة الاخيرة للتوفير وكمان لتكون تجربتك اغنى، انسى انه السفر للاستجمام. اعتبر رحلتك كمغامرة، فرصة جديدة انك تكسر روتين حياتك اليومي وتعيش تجربة جديدة ما عشتها من قبل. هاي التجارب اللي ممكن تخليك تحس بقيمة كل يوم والدروس اللي بتتعلمها والتجربة الغنية اللي راح تعيشها. أنا شخصيا 6 سنين سفر إلى الآن متخلي عن الاستجمام تماما، وعن جد عشت تجارب في حياتي مستحيل كنت أتخيل أعيشها في أي حياة في العالم. أتمنى أنه هاي النصائح وتجربتي الشخصية كانت مفيدة إلكم. استخدموا هاي النصائح عشان تعيشوا تجارب سفر حلوة رخيصة، والسفر مش حكر للأغنياء. أتمنى استفدتوا. كثر الله أسفاركم. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.